حسوني، بس زوجتك بالباب. خير، شكو صاير؟ اتصل بيك وجهازك مسكر، واضطريت انه اني اجيك. اختي مريضه ودا اخذها للطبيب، ما عندي فلوس. يلا، لا تاخرين. لا لا لا، راح اخذها وارجع للبيت. وخابريني. تمام. يلا بالسلامة. حسن، حسن، شفت مرت حسين شو حلوة؟ لا، عيب هذا الكلام حسون. ليش بيك؟ عيب، هذا صاحبنا سلكتي. ما ابي اصعب. عجبك انت مريض؟ اقول حسين تخبل. عمي، انت خيرك ومالك وجاهك كله من عنده. بس انا ادبر لي طريقه اوصلها. تصير اتشاق. انت صدق ترى الشاقة، ترى الولد هو سواق. انت قلت شوف البسه شو حلو. عجبك حسون، صدق الشاقة انت. والله العظيم، ايش فيك دهشة وياك؟ عمي، الولد ترى سواق، هو جابك لفاك من الشارع خلاك هنا. صديقه وحكى عليه، جابه من الشارع وخلاه، وهسه يحكي على عرضه. أنا لازم يجي حسين اقول له، ما اقدر اسكت. راح حسين جيت؟ يلا طلع، راح اروح عند صاحب الشغل، ما كمل بس. يلا. حسين، الموضوع صار هسه تمن قمت، ولازم انا اقول لك اياه، ما اقدر اسكت. شنو هو؟ حسن، من اجت في زوجتك صارحني، قال لي تعال شوف زوجتك. شنو هذا الحكي؟ منين جبته؟ هسه انا وين بقول لك؟ مثل ما انت صاحبه انا اقول لك. هسه انا ما يسوي، انت منين جبت هذا؟ سوي. جاي تسوي انا مشاكل؟ صاحبي، انا بدون ما اسوي مشاكل، بدون اي شيء، انا قاعد هناك. هسه انا ما يسوي. من طلعت انت صاحبي قال لي تعال شوف زوجتك. مربي من الزغر، حساني ما يسويها. حجي، مثل ما اقول لك، اخذ لا مشكله عنده وياه واي شيء ما عنده وياه، واصلا مثل ما انت صاحبي هو صاحبي. وين؟ استاذ، الموضوع ليش تصير مشكلة كبيرة؟ ويجي حسان وهذا ويفتح هذا الموضوع، الموضوع عوفه، اصلا ما راح اقول حسان بهذا الموضوع، المرة الثانية لا تعيد هذا. حسين، انت اخوي، مثل ما شنو هو الدليل انت اللي تحكي به هسه؟ حسين، الدليل اجيب لك اياه، انت ما تصدق بالحكي، بس الدليل اجيب لك اياه. وقت انت تجيب موجود ولا الدليل. موجود؟ وقت تجيب الدليل تعال تحكي بعد. وهذا ما طول اليوم ندق بحسين، باكر يندق بيه، فلازم اطلعه من المحل. تسجيل واصيحه. ها حسون. جيت بوقتك حسين، اريد اصيحك. يا شيخ. انت توصل مرت حسين؟ ليش ما تروح انت الصبح بحجة انه رايح للبيت تسأل عليه، هو حسين بالمحل هنا، بس انت بحجة رايح تسأل عليه. والله خوش فكرة، بس باكر مين يقول لك يجي من الصبح؟ لا، انا اخذه من عندي، انا يوميا الصبح هنا، هو والله؟ يجي من الصبح، انت بحجة تريد تسأل عليه وروح اسأل. حلو، خوش فكرة، ممنون منك. خادم انا الدلال، شلوني؟ لا، اكل فترة شيء. لا، ممنون. جيت جيت. حسين، انا حسان عيوني. هلو اخوي. عيون، حسين موجود؟ لا والله، حسين ما موجود، راح على المحل. والله ما ادري بيه رايح للمحل. عيوني، اذا محتاجه شيء قولي لي، واذا تحبين خلي رقمي يمك، واذا احتاجت شيء دقي علي. لا لا اخويا، ما محتاجه شيء، شكرا. ها اخوي، شو واقف هنا؟ الله جابك، ما طبيت للمحل، صار ساعة انتظر بيك هنا. ليش، شكو صار شيء؟ يعني ذاك اليوم جيتك وقلت لك حسين حساني حكى عليك وجاب طاري عرضك وما صدقتني، والدليل اليوم عندي. شنو الدليل؟ شنو؟ هسه انا راح اسمعك الدليل شنو هو، حتى النوب من اجي واقول لك تصدقني. اسمع بذانك. جيت بوقتك حسين، القصير. جيت توصل مرت حسين؟ ليش ما تروح انت الصبح بحجة انه رايح للبيت تسأل عليه، وحسين بالمحل هنا، بس انت بحجة رايح تسأل عليه. حسان وين؟ راح للمطعم يجيب لفات. خليه يجي، طاول لي اياه، خليه يجي بسرعة. ابن امي، حسن خابرني، قال حسين يريدك. ما عليه، لا ابن امي ولا هاي شاقاتك، من هذا اليوم بعد ممنوع اشوفك هنا، لا بالمحل. با عليه لك، لزمتك المحل، سويت براسك خير، شغلتك، لبستك ملابسي، وسويتك واحد من عندنا، تطعن بيه؟ يلا اتحرك منا، بعد لا تجي. بس فهمني شكو. روح اتحرك منا، وراح تعرف بعدين شكو. يلا اتحرك، اتحرك قلت لك، يلا. جاوبني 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 على السؤال، شكو هو؟ اليوم الصديق اللي يطعن بالصديق هذا مو صديق، لا اعرفك ولا تعرفني. من هذا اليوم تعرف لو لا تخلي عينك على مرتي وهاي عرضك وتقولها خيتي خيتي كل مره. يلا تحرك، بعد ما ابي اشوفك لا. كذا ماكو شي ما روح قلت لك، تحرك وروح، هسه اجيب لك الدليل اللي سويت بيه هذا اللي حكيته. يلا يلا تحرك. خير، ايش فيك؟ شو ضايج؟ لا، ماكو شيء، سلامتك. لا حبيبي، مو على بعضك، مو مثل كل مرة من تجي. لا ماكو شيء، بس حسبه ببالي. انتظرتك تجي حتى اقول لك شغلة اليوم ما عجبتني صارت وياي. شنو صاير؟ اليوم اجا حساني ورا ما انت طلعت. شعنده جاي؟ لحظة، تعرف شو قال لي؟ سألني عنك حسين بالبيت، وبعدها تفاجأت، قال لي خلي رقمك عندي حتى إذا أنه أنت تحتاجين شيء اتصلي بي إذا ردتي. قلت له لا ما أريد. قال لي محتاجة شيء، وسديت الباب وراح، ما أخذت رقمه، بس ما عجبتني جيته. فهمت. شنو اللي فهمته؟ عوف الشغله يمي.